استنى افتحه. شوف هيو، لا انا بفرجيك، انا بفرجيك. سلك. هاي شوف هذا لريان. wow حلو. هيو. هذا جبته لريان وهذا جبته لسلطان. استنى افتح الشباك، حس حالي مخنوقة. هي ما احلاه، حلو بجنن. انت واخوك، هذا انت واخوك. حلو بس والله شكله تبع ريان كبير. 23 بس قوالبهم كبيرة. يلا يلا استنى شوف شو كمان جبت. جبت لك اواعي البحر. شوف يا خربان. البحر، شوف. هيا هذا شو؟ خليطة خليطة. ياي هذا اتوقع هذا طقم جبته لريان، بيجي طاقية شايفينه زي هيك. ياي وبيجي شورت طبعا للبحر، وبيجي تيشيرت هذا لريان. عن جد حلو بسطل. طبعا يا بنات اليوم طلبيتي من عند جوان وصلتهم تقريبا قبل 10 ايام، الحمد لله وصلوا. طبعا قبل العيد اللي بدها توصي توصي، لانه بكره رح تسكر طلبيات العيد، فوصوا على البدري لانه احتمال يسكروا الشو الشحن. هيني شوفوا هذا ما احلاه مريول الاكل يا بنات. جبت هذا مريول الاكل لريان عشان صرت ابلش اطعميه يمسك الاكل في ايده، صرت البسه هاد. كمان لما اكون طالعه على مطعم ماخذ ريان بدي امسكه، هذيك المره كنت في المطعم مسكته عبى الدنيا، فهذا بسطل. بعدين قماشته منيحه، ترى هذا ما بلاقيه بالسوق بسهوله والله، هذا بشي ان مريول الاكل. طبعا جوان هاي بتعامل معها الي يمكن هاي 10 مرة بشحن عن طريقها، ما شاء الله البنت سريعة. هاي هذا تبعك انت، هذا تبعك. استنى افرجيكم هذا، استنى شيل ابعد هناك ابعد. شوفوا هذا يا بنات، طبعا نجوان او جوان اسمها، هذا تبع البحر يا بيي يا بيي. هذا تبع ريان. هذا يا بنات جبته، انتوا عارفين احنا هسه بداية الصيف وما شاء الله للبحر. عارفين يعني هسه موسم الشاليهات، المسابح، الاكويفا واجوائها. فشوفوا انا جبت اشياء للبحر كثير، وانا جبت لك هذا كمان. شوف هذا للبحر، شوف شوف هذا جبته كمان لسلطان. هدول ما احلاهم يا بنات. ما قبل ما اكمل طلبية شي ان بدي احكيكم انه نجوان هاي بتعامل معها هي 7 مرة، والله ما اجاني منها ايات شكاوي. قديش مرة حطيت رقمها، قديش مرة وصلت عن طريقها، نهائيا ما في شكاوي. فوق 35 دينار، توصيل مجاني بدون ضريبة بدون جمرك، سريعة بالشحن، ثقة البنت. طبعا للطلبيات الكبيرة لازم تعرفي انه لازم تدفعي عربون، يعني طلبيتك فوق 100 دينار بدك تعطيها. قديش مرة وصلت عن طريقها، نهائيا ما في شكاوي. فوق 35 دينار، توصيل مجاني بدون ضريبة بدون جمرك، سريعة بالشحن، ثقة البنت. طبعا للطلبيات الكبيرة لازم تعرفي انه لازم تدفعي عربون، يعني طلبيتك فوق 100 دينار بدك تعطيها عربون لو اشي بسيط، عشان انه في بنات كتير بروحن بوصل ببطلن يستلمن. طبعا تأكدي انه اذا بتوصي مثلا اليوم او بكره بتطلعي سلتك معاها، خلال 10 ايام 15 يوم بتكون وصليتك قبل العيد باذن الله. اصلا هي رح تسكر حجوزات العيد بكره وبعد بكره اخر موعد للاستلام، فعشان توصلك على الاكيد طلبيتك، لانه احتمال بقولوا لك انه يرجعوا يسكروا الشحن. شوفوا هذول جبتهم للا سلطان للسباحة. طلعوا هذا اشتريته، جبت هذا البوركيني الي، شوفوا ما احلاه يا بنات، شرعي. طبعا انا جبت قبل هالمرة، طب صراحة افضل بوركيني بتشتروه بتجيبوه عن طريق شي. يعني المرة هاي جبته بنطلونه اجره عريضة. ليش جبته اجره عريضة؟ احط لكم صورته، افرجيكم اياه. جبته عشان لما مرات يعني بكون لابسه هيك اللي بيكون زي الفيزون مش حلو عشان بكون محجبه. جبته اجره عريضه، احط لكم صورته، افرجيكم اياه. جبته عشان لما مرات يعني بكون لابسه هيك اللي بيكون زي الفيزون مش حلو عشان بكون محجبه. شوفوا ما احلاه، بيسطل. طبعا انا هي تاني او تالت مره بجيب بروكيني من شي ان، وللامانه افضل جوده.